السيد من عمالنا في الخارج، كان مجمع هو وصحابو. واحد من صحابو جاب واحد الكاسيطه، يعني VHS، كاسيطه فيديو ديال واحد الفيلم اباحي. فاش سولوه قال لهم راه ودي راه خديتها من عند واحد، وبما انني مغربي قال لي راه عندي شي حاجة ديال المغرب فراه نتفرجوا فيها. داروا الفيديو كيتفرجوا. هاد السيد هذا سميتو سعيد، كيتفاجئ بلا اختو اللي سميتها خديجة في عمرها 18 عام في ذاك الفيديو. على مشكلة هادي، فمن داك الساعة هو مغير مبلبل، غادي يهبط في ذاك الصيف للمغرب وغادي يمشي لعند الوالدة ديالو باش يستفسر، باش ياخذ معلومات، لان ما فهمش كيفاش حتى اختو ولات كدير هاد الشيء هذا. انا غتقول ليه امو بلا يعني بنتها في واحد النهار كانت واقفة كتسنى الطوبيس في عين الدياب، حتى كتفاجئ بواحد الدورية ديال البوليس كتجمعها هي وبنات اخرين، داوهم للكوميساريه، بقاو تما شي 15 يوم حتى جا الحاج ثابت.